المشكل تاع الماء vraiment nous a embarrassés بزاف غالب. وزيدوا حتى وين يطيقوه في الماء في الليل. Ça nous dérange، والله ça nous dérange. الدراري مساكين يفطروا هكا، كنت obligé تخلي السباله محلولة باش يجيك، فاهم؟ ايه، مشكلة تما اللي كاع ما ترقدش. وزيد كي تهضر معاهم يقول لك اودي لازم تقعد قاعد باش تنوض. علاه؟ ها ديرة لي في النهار، كي راك تطيقه في الليل ديرة في النهار، يقضوا الناس صوالحهم وما يقضوا الناس صوالحهم. وجيت اليوم باش وجيت اليوم هكا باش نقضي، والله غالب، بالسيف عليا، obligé، obligé ونا يا خويا. 2021 راك تشوف الناس راهي مشكلة تاع الماء. Pourtant كاين تاع البحر وكاين، فاهم؟ Il suffit d'avoir des pompes برك، هذا ما كان. ايوا ها. السيتيرنات غلاو والناس راهم يحوسوا السيتيرنات، يجي يسومها يمشي ويروح، سمعت؟ يبقى ما يخسر يشري، ما يشريش. ها هو نقول لك راهم يعمروا في البادن وكل واحد كيف. احنا في الدار، انا في ازمة في الدار. ها هو نقول لك كيف نعمروا بتاع خمس رواتل، نبقى حتى يجيو ونعمروا شويه، وان شاء الله قلت لك ربي ينجح الخير وخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. على كل حال، على المشكل في النقص تاع الماء، النقص تاع الماء يديروا بتيات chaque client يحوس على حساب la surface تاعو، القيس تاعو، الدخلة تاع الباب، في البالكون، في la terrasse، واش الموديل يدير، واقفه، راقده، وزيد تاني شحال من les couches. وانا حنا نقول لهم كل واحد كيفاش، نقولوا deux couches وين تحطها، trois couches وين تحطها، est-ce que صغيرة كبيره، la famille كبيرة صغيره. و maintenant عندي les articles حنا نجيبوهم وفيهم la garantie، chaque article فيه la garantie من عام ولا 24 شهر. و chaque client كيفاش يحوس، انت تعرف كيفاش تخدم مع ال client. Chaque client لازم تدي A à Z باش يدي حوايج تخدم، pompe، servo. و même temps تعرف la garantie، كي la garantie هو وحده يجيب لك صاحبو، خاوتو، عايلتو، عادي ماشي مشكل. وزيد تامنتو عندنا تسمى باش ما يقولش بلي ندي مع باش transport، وال transport كاين موجود، ماشي حاجة اللي تسمى ناقصه. تسمى هو تسمى يشري من عندي وال transport نعتلو ونتفاهم معاه ويتهلا فيه. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب ولا تنسوا تفعيل الجرس.